سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. اليوم فيديو جديد، جبتكم الاثمنه ديال الحواله من سوق الخميس الكارة. اليوم 22/6/2023. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين باش. خير موجود الحمد لله. ياك عمي، الثمن كيفاش داير عمي في السوق؟ كله على حسب الاستطاعة ديالو. الاستطاعة ديالو. وكاين كله على حساب. يعني اللي عنده الفلوس يعيد، اللي ما عندوش اللي ما يعيد، كل شيء يعيد. يعني دابا كتنصح مثلا الناس اللي قراب لمدينة الدار البيضاء هنا يجيو للسوق، يجيو ليه. السوق تبارك الله. كاين الخير موجود. السوق موجود، موجود. كاين حتى قال لك السوق الناس. ياك عمي، الحمد لله. هذا عمي قلت لي 72 تبارك الله، وهذا عمي 70. هذا الاخوان 3500 سنة الحليب بجوج. لا، هذا هذا كاسر، هذا سناي تبارك الله، وهذا سنة الحليب. تقدر عندك مع. الله يحفظك يا عمي، الله يحفظكم، الله يسر لكم وعواشركم مبروكه، والله يقبل لكم، الله يقبل لكم يا عمي، تبارك الله عليكم. السلام عليكم، السلام عليكم. الله يحفظك، الله يحفظك عمي، تبارك الله. قاعد مع ذاك السيد تنشوف هاد العجوله. خويا شحال هاد الخير تبارك الله، الله يحفظك. 300 وشي حاجة تبارك الله. الاخوان هذه راه مشات بشي 300 وشي حاجة تبارك الله، اللهم بارك. غتكون ثنيه خويا، ثنيه تبارك، ثنيه ولا رباعية دايزه للعيد تبارك الله، رباعية تبارك الله. شحال اخويا؟ 330 تبارك الله. الاخوان تبارك الله. ديت شحال ديتو هاد الخير تبارك الله؟ 330. 330 بحال مليون و130. هذه الاخوان راه مشات ب 16000 درهم و500 درهم تبارك الله، الله يبارك. الاخوان راه رباعية ياك اخويا؟ الثمن اليوم في السوق. واش في البقر وفي الغنم ولا في البقر؟ حنا صومنا حاجة البقر. جيتوا على البقر. كاين كيتسامى. ياك. المهم شي اصدقاء تلاقيت معاهم دابا واخدين شي حواله، قال لي ودي راه السوق زوين، قال لي السوق مرخوف ديال الغلمي. كنهضروا على الغنم. هما البقري شو دابا؟ البقري دابا انتم اللي كنتو فيه لداخل. خاصة البقري جينا. جيتوا البقري، كتعيدوا على البقرة. وتقريبا هاد الاعوام الاخرى، هاد العامين الاخرى. البقرة البقرة. ولفنا البقرة. العائلة وكان. مزيان، كتجمعوا كتقضيو الغرض. خويا الله، شحال ديتو هاد الخير؟ 140. 7000 درهم خويا، 7000 درهم الدراري ما فيهاش. ها نشوف نشوف، انا راه حولي ملكي، حولي ملكي، اللهم بارك. ما نعاودوش كلام. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، لا لا تبارك الله تبارك الله، الله يبارك. سير الدراري، الله يقبل لكم، عواشر مبروكه. دخلتي السوق عمي، كي داير الثمن؟ كيفاش كيبان لك داير؟ بالنسبة للثمن طالع السوق. كله ثمنه شوية طالع اللي تيقولوا الحريفيه. ياك عمي، هذا الخير شحال تبارك الله؟ 60 هذا. 60، 3000 درهم، 3000 درهم واقفة. هذا راه 3000 درهم الاخوان تبارك الله. باش مشى اليوم من قلب سوق خميس ديال الكارة الاخوان بتاريخ 22/6/2023. عمي هذا هو النصيب ديالك، هذا هو رزقك، وعواشرك مبروكه، والله يقبل لك عمي، الله يسر لكم. السلام. شحال الخير تبارك الله؟ شحال؟ مليون و36. ثنيه ولا سنة الحليب؟ سنة الحليب. هيا سير اخويا، الله يحفظك، شكرا. مليون و36 الف الاخوان. شحال ديتو خويا خير؟ 108 تبارك الله الاخوان، 5400 درهم. ثني غيكون ثني، غيكون ثني تبارك الله. سير اخويا، عواشركم مبروك، الله يقبل لكم، الله يقبل لكم خويا. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ بخير الله يحفظك. شحال خويا الثمن ديال الخير؟ الله يحفظك عمي، شحال الثمن؟ 67. هذا 67 يا اخوان، 3350 درهم باش خرج تبارك الله. شحال اخويا، شحال الثمن باش مشى؟ 58 تبارك الله اخوان، هذا راه 58، 2900 درهم. سير اخويا، عواشركم مبروكه، الله يسر لكم تبارك الله. 76، 76 اخويا تبارك الله. الاخوان هذا راه 76 باش مشى، 3800 درهم، 76000 ريال. شكرا. تبارك الله، الله يبارك. الله يعطيك كي سير داير. الله يسر. لا ما قلتوش لي لا. هذا 112، هذا 80، هذا 72، الاخر لوراني 74. هذا 112، هذا 80، هذا تبارك الله 80 يا اخوان. هذا اللي حداه 72، وهذا اللوراني 74، 3700 درهم تبارك الله. سير اخويا، عواشركم مبروكه. الله خويا الزين، شحال هذا الخير تبارك الله؟ 3000 درهم تبارك الله اخوان، 3000 درهم هذا باش مشى. خويا الله يقبل لكم، الله يسر، الله يسر. ديتو الخير شحال؟ 64. تبارك الله 64 يا اخوان، هذا 3200 درهم تبارك الله باش مشى. سنة الحليب ياك؟ سنة الحليب تبارك الله، الله يبارك خويا، الله يقبل لكم، عواشر مبروكه اللهم بارك. شحال خويا ديتو الخير؟ 85. ثني ولا سنة الحليب؟ ثني تبارك الله الاخوان، 4250 درهم. قول لي كي جاكم السوق ديال الخميس ديال الكارة اليوم بالنسبة للثمن؟ الثمن؟ ها كاين ثمن اليوم شويه، كاين شويه. هذاك الشيء اللي قال لي على حساب ما عرفت من شي اخوان، قال لي كاين الثمن. البارح في الاربعة ديال ولاد السعيد كانت كاين ثمن زوينه. داكشي اللي كنسمعوا حنا في التليفون وداكشي راه ما كاينش. لا، البارح اللي كان ولاد كنسمعوا الفاصلة ديالو. ولاد سعيد البارح كانت فيها الاثمنه مزيانه. ما كاينش ثمن. وقول سوقوا سوقوا، طلبوا من الله، الله يسر لكم، عواشركم مبروك، الله يقبل لكم، الله يقبل. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ بخير؟ شحال ديتو الخير؟ تبارك الله. ها باغي تبيعوا؟ سير، الله يسر لك خويا، الله يسر لك. السلام عليكم، شحال؟ تبارك الله، اللهم بارك، اللهم بارك. 4250 درهم. سنة حليب ولا اثنين؟ تبارك الله. سير اخويا، عواشر مبروك، الله يقبل لكم، الله يقبل. الله، اللهم بارك، تبارك الله. شحال اخويا ديتو خير؟ 114. تبارك الله الاخوان، هذا راه 5700 درهم. تبارك الله، الله يبارك، زين، اللهم بارك خويا، الله يقبل لكم، عواشر مبروك، عواشر مبروك اخويا. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، تبارك الله، الله يبارك.